الوغ مرحبا بالدراري ديال بروميير اني، نكملو لي سيري ديال لي فيديو بخصوص الموديل ديال اناليز 1. الوغ وصلنا في لابارتي ديال الغابيل ديال لي دومين ديفينيسيون، وصلنا لهاد ليكزامبل نيميرو 4 اللي خدينا فيه لا فونكسيون اللي على هاد الشكل هذا اف دو اكس ايتيغال راسين دو اكس موان 1 سيغ اكس بليس 2، وهاد البولينوم على هاد الشكل هذا. دونك كما كنت قلت لكم عندنا ثلاثه ديال الحوايج اللي كنلقاو فيهم مشكل، هي الغاسين، هي الفراكسيون راسيونيل المقام اللي كيكون في المقام المشكل، يا اما كيكونوا فيهم بجوج. هنايا في هذه الحاله عندنا فيهم بجوج، عندنا فاش عندنا فراكسيون راسيونيل، عندنا الغاسين عندنا غاسين وسط فراكسيون راسيونيل، دونك عندنا جوج ديال المشاكل. الوغ درنا اول حاجه هي درنا داكشي اللي وسط الغاسين سيبيريوريتي ايكال زيرو، هادي اول شرط. والشرط الثاني كنمشيو ناخدو المقام كيخالف الزيرو. من بعد اش درنا البسط كيساوي الزيرو، والمقام تا هو درناه كيساوي الزيرو، ومشينا حلينا ليكواسيون دو بروميير اوردر وخرجنا الحلول ديالنا اللي خرجت لينا واحد وناقص جوج. دونك ملي كنبغيو نمشيو نعمرو طابلو د فارياسيون، كنبداو بحال هكا، كنبداو نعمرو اكس موان 1 سيغ اكس بليس 2، ونتابهوا ليا هنايا ديما كنبداو بالصغير، الحل الصغير اللي هو موان 2 عاد كنتبعوه الحل الكبير اللي هو 1. متفقين الشباب؟ دونك ونتابهوا ليا فين كيخالف فين كيخالف اكس. دونك عندنا اكس كيخالف موان 2، الوغ في الجهه اللي كيخالف فيها موان 2 اش غنديروا ليها؟ غنديروا ليها الشباب جوج شرطات، يعني ما داخلاش في مجموعه التعريف. الوغ هانتوما شوفوا معايا كي غندير لها. دونك غنشوفوا واحد فين كينعادم بعدا، كينعادم في هاد البولينوم هادي. الوغ وغنمشيو حتى الاخر عاوتاني كينعادم في الاخر. دونك في الاخر ديما في الفراكسيون ديما كيكونوا لي دو غاسين كينعادموا فيها. متفقين؟ وعندنا هنايا عاوتاني كينعاد، ولكن عندنا واحد الحاجه ان اكس كتخالف موان 2. دونك غنجيو هنايا وغنديرو جوج شرطات. عاقلين الشباب على هادشي كامل ديال الباك؟ ونمشيو نبداو نعمرو في الطابلو ديالنا. قلنا لكم هنا كيكون لو سين دو ا اللي هو بليس، من بعد كتكمل بليس. تشوف هاد الزيرو خاصك تقلب شنو هو؟ تقلب الاشاره. الو عاوتاني هنايا تشوف معايا اشاره ديال ا اللي هو بليس. شوف الزيرو قلت لك كتقلب الاشاره موان، ومن بعد دير الضرب ديال الاشارات كما كنعرفوا. بليس في بليس يعطينا بليس، بليس في موجب في السالب كيعطينا السالب، السالب في السالب كيعطينا موجب. هادشي كاملين كنعرفو نديروه. ومن بعد الدراري راه غنحدو الدومين ديفينيسيون ديالنا بشكل عادي. غير هو هنا نتابعو كناخدو غير المجالات اللي فيهم قيمة موجبة، يعني من موان لانفيني. شوف معايا كي غنحدد الدومين ديفينيسيون كناخدو من موان لانفيني حتى الموان 2. ديما جهة لانفيني كيكون المجال مفتوح، ومن جهة موان 2 درنا جوج شرطات. الوغ موان 2 راه ما داخلش في الدومين ديفينيسيون، دونك غنحلو هنايا، غنحلو غنحلو المجال وغنديرو اتحاد. المجال في واحد غيكون مغلوق، واحد بليس لانفيني، وجيت لانفيني قلت لكم ديما يكون مجال مفتوح. دونك بحال هكا الشباب. كاينين الدراري تواصلوا معايا قالوا لنا راه باقي ما شادينش هاد لابارتي مزيان، دونك غندير لكم اضطريت ندير لكم ليكزامبل نيميرو 5 ونشوفوا هاد ليكزامبل تا هو باش ان شاء الله تمكنوا من هاد لابارتي هادي، حيت هاد لابارتي هي اللي غتلقاو من هنا لقدام في الاس 1. دونك سير ناخدو هاد لا فونكسيون على هاد الشكل هذا اكس بليس الغاسين ديال اكس بليس 1 موان 1 سيغ اكس. كما كتشوفوا هنا عاوتاني عندنا جوج مشاكل، عندنا المشكل في الغاسين والمشكل فاش في المقام. الوغ سير كيفاش كنشوفوا هاد الحاله هادي؟ دونك هاد الحاله هادي كيكون عندنا جوج مشاكل. دونك اول شرط ديما كنديرو اكس ابارتيان ا ار، وكنديرو داكشي اللي وسط الغاسين
ديما أكبر من أو تساوي الزيرو. زيد ومن بعد كنمشيو نشوفو المقام وكنديرو داكشي في مقام كيخالف الزيرو. هادو هما جوج شروط اللي كدير ياك. حتى لهنا مزيان. دونك شوف اش غندير. دونك غنشدو هاد اكس غنديو هاد ان لهي غتولي هي موان زان، غتبقى سوبيريور ايتيكال موان زان، و اكس راه ديما شنو هو كيدير كيخالف الزيرو. حتى لهنا مزيان. دونك مي غنبغي نحدد الدومين دو ديفينيسيون ديالنا شنو كيبان لك؟ كيبان لك الزيرو راه ما كاينش. يعني ها انت شوف هنايا مي غتبغي تحول هاد الاشاره هاد هذا الرمز هذا اكبر من تبغي تحولوا المجالات، اش غدير؟ نحولوه كما الطريقه اللي كنت قلت لكم. نشوف واش باقا هنا، لا حيدتها. دونك ها نتوما اكبر من او تساوي ديما كديروا من داك العدد اللي عندك موان زان حتى لاش حتى البليس لانفيني، ومن كيكون عندك اصغر من موان لانفيني لداك الا. يلا سير، ومن جهه لانفيني ديما المجال محلول. ولكن عندنا في اكس كتخالف الزيرو، هنا ما عندناش كاع الزيرو. كون كانت عندنا الزيرو غنشدو جهة الزيرو غنحلو لها المجال. متفقين الشباب؟ وبهذا نكونو لقينا الدومين ديفينيسيون ديالنا في ليكزامبل 5. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا لابارشي ديال لا دومين ديفينيسيون. دونك غندوزو لواحد لابارشي اللي مهمه حتى هي واللي كنلقاوها بزاف، اللي هي لابارشي اللي غنبقاو خدامين فيها بزاف في لاناليز، اللي هي لابارشي ديال من ديال لي ليميت. لي ليميت يلا ندوزو لي ليميت. نمشيو الشباب لي ليميت. كما كنعرفو غنبداو باش بالاشكال الغير محدده اللي هما لي فورم انديتيرميني. هادشي كلكم كتعرفو، ولكن اضطريت انني نعاود معاكم هادشي. لي فورم انديتيرميني. شوفوا معايا فهاد لي فورم انديتيرميني اللي هما الاشكال غير محدده. دونك كاينين 6 الحالات، وهاد 6 الحالات اللي هما خاصك تكون شادهم باركور. دونك ها تشوف معايا نديرو جدول على هاد الشكل هذا. دونك فيما تشوفوا شي شكل غير محدد عرفوا بلي خاصكم تقلبوا على شي طريقه باش تحلوا لا ليميت. يعني في هاد الحالات هادو لا ليميت ما كتكونش عندها حل. متفقين؟ الا كانت عندك بليس لانفيني موان بليس لانفيني دونك شكل غير محدد، ولا كان عندك لانفيني على لانفيني تا هو راه غيكون عندك شكل غير محدد، ولا كانت عندك الزيرو فاش في لانفيني تا هو شكل غير محدد، ولا كان عندك عاوتاني كاينه الحاله ديال الزيرو على الزيرو، هادي تا واحد ما عارفه وقيلا. دونك سير نمشيو لشي حاله اخرى اللي كتكون عندك موان لانفيني. دابا ندوزو لموان لانفيني اللي هي في موان لانفيني غنزيدو موان لانفيني ناقص موان لانفيني. دونك على هاد الشكل هذا موان لانفيني موان اللي غتولي عندك موان لانفيني زائد بليس لانفيني دونك الشكل غير محدد، وعاوتاني موان لانفيني سيغ موان لانفيني. وكاينه واحد الحاله اخرى اللي هي الزيرو عاوتاني في موان لانفيني. دونك الزيرو فاش في موان لانفيني. متفقين الشباب؟ دونك هادو هما لي فورم انديتيرميني. دونك غندوزو لواحد لابارتي اللي مهمه بزاف اللي خاصكم تكونوا شادينها، اللي هما لي ليميت انفيني ولي ليميت فيني اللي كنتو قريتوهم في الباك. دونك ها نتوما اول حاجه عندنا لي ليميت كيكونوا انفيني يعني غير منتهيه، نهايات غير منتهيه كنتو قريتوها. زيد وكاينه البارتي الثانيه اللي هي نهايات منتهيه. دونك سير في هاد لابارتي هادي غندير لكم باش غندير لكم سوا غناخدو واحد لو نومبر ريال اكس زيرو كيما كان ان اليمون دو
l'intervalle I. دونك اون في هذه الحاله خاصكم تعرفوا بلي لا ليميت يا كتكون في انفيني يا كتكون فيني. في الحاله اللي كتكون انفيني هي ملي كتحسب لا ليميت ديالك طون اكس طون بير بليس لانفيني ولا اكس زيرو ديال اف دو اكس وكتعطيك بليس لانفيني. في هذه الحاله كتقول ليميت انفيني. والحاله الاخرى اللي هي عاوتاني بنفس الطريقه ديال اكس طومبير اكس زيرو دو اف دو اكس ديال من وكتعطيك موان لانفيني. في هذه الحاله عاوتاني كتقول بلي لا ليميت انفيني. وفي الحاله الثانيه ديال خاصكم غير تكونوا عارفين هادشي هذا، يعني شي حاجه اللي خاصها تكون عندك في لاباز ديالك. لا ليميت فيني اللي هي نهايه كي دايره منتهيه، يعني في الاخر كيعطيك عدد. الوغ ها نتوما الحاله ديال لا ليميت فين انا نحاول نكتب لكم بالرموز باش تشدوا حتى الرموز، حيت في الاس ار ضروري الرموز وتوليو تفهموا، ماشي الحفاظه ديال الاجتماعيات. الدراري الحفاظه ديال الاجتماعيات راه ما بقاتش عندنا هنايا. دونك داكشي ديال الباك وداكشي ديال الحفاظه كاينين لي بروبريتي كيتحفظوا، ولكن الحاجه ديال الفهامه راه خاصها تفهم. يلا سير الشباب. دونك هاد لا ليميت مين كتعطينا طون اكس طون بير بليس لانفيني دو اف دو اكس ايتيغالا واحد الرقم. دونك اش كنديرو هنايا غنبغيو نحولو هاد لا ليميت على شكل روموز. شوفوا معايا مزيان كي كندير. دونك كتولي كيلكو سوا ابسيلون هذا واحد العدد اللي صغير بزاف اللي غتوليو تشوفوه بزاف في لافاك. دونك il existe شنو هو واحد كيلكونك. دونك الرموز غناخدهم لك تيل كو. شوف معايا اش كتولي كيلكو سوا اكس سوبيريور داك اللي خديتو هنايا. دونك شنو هو ها الرمز. شوف معايا في الاخر كي غنكتب غتولي تكتب اف دو اكس لا فالور ابسولي دو اف دو اكس موان داك الرقم اللي خرج لك في لا ليميت كيخرج اصغر قطعا ستريكتومون انفيريور ديال داك ابسيلون اللي خديناه. دونك شنو فهمتوا من هاد لا ليميت هادي. دونك شوف معايا مزيان. دونك خدينا واحد لا فونكسيون درسنا ليها لا ليميت بشكل عادي طون اكس طون بير بليس لانفيني ياك. وشنو قال لك باللي ها تشوف معايا غير هاد الاخر هادشي كاع ما مهم. دونك اف دو اكس موان ال انفيريور ديك ابسيلون داك الرقم داك العدد الصغيور بزاف. دونك على هاد الشكل هذا كديرها. دونك شوف معايا هاد لا ليميت شو كي ولات. هاد الكتابه هادي غتشوفوا بحالها فاش في لي سويت دو كوشي اللي كنتو شفتوهم. يلا نمشيو ناخدو مثلا ناخد نهايه اخرى باش تفهموني اش كنقول لكم هنا. دونك ناخدوها جهه الموان لانفين دو اف دو اكس غتساوي لينا يلا نمشيو ناخدو هاد لابارتي هادي. يلا حولوا لي على شكل رموز. دونك دابا ناخدو في بلاصه ناخدو بي. هادوك غير رموز تي كتاخدهم كيلكو سوا داك ابسيلون مثلا عاوتاني نفس الطريقه سوبيريور دو زيرو. دابا ناخد لكم بي باش تفهموا باش تعرفوا راه هادوك الرموز راه غير كياخدوهم لكم اعتباطا. دونك مي غتكبروا وغتكملوا في لافاك غتفهموا دوك الرموز راه تقدروا تاخدوا اي رمز بغيتو وتخدموا به وتفهموا به البروبريتي اللي باغي نوصلوا لكم ليها. يلا سي دو بي. دونك اش كتكتبوا قلت لكم في الاخر. دونك ديك اف دو اكس بشكل عادي موان ال داك الحل تيكون دابا انفيريور هذاك ابسير. دونك هادشي بلا ما تعمروا به ريوسكم انا قلت لكم فهموا معايا غير الرموز وندوزو لا بارتي ديال لا كونتينيوتي وندوزو. مهم نقول لكم لي بارتي المهمين فاش في الشابيتر الثاني نكتبهم لكم هنايا باش ما نبقاوش نهضروا غير في السما اللي غنانسيستي لكم فيهم بزاف اللي هما لا تيوريم. شوف معايا لا تيوريم دو فالور انترميديير مبرهنة القيم الوسطية.
وكاينه لا تيوريم دو رول ياك، وناخدو دي زابليكاسيون عليها، فاهمين؟ وكاينه لا تيوريم دي زيكرواسمون فيني. ومن بعد غندخلو لو بارتي المهمه لكلشي مصدعني عليها، اللي هي لي فونكسيون ايزيان، اللي هما ارك طونجونت ارك سينيس. غتشوفوا دي فونكسيون جداد عليكم. دونك كما كتشوفوا معايا شحال من بارتي سابقه لي فونكسيون ايزيال، والدراري كيقولوا لي بدا لينا فونكسيون ايزيال. راه ما يمكنش الشباب. عرفتيكم ما درتش معاكم هاد التقديم هذا ديال لي دومين ديفينيسيون ديال لي ليميت. هانتوما غتشوفوا راه هو نيت غيبقى يتعاود في كلشي. هانتوما شوفوا معايا، انا ندخل لكم لهاد لي فونكسيون، ندخل لكم لي تيوريم، غتشوفوا غير هادشي كيتعاود. دونك ندخلوا واحد لابارتي اللي هي لا كونتينيويتي، اللي هي لابارتي 7. انا كنبني لكم في الدرس الشباب. يلا لا كونتينيويتي. متفقين الشباب؟ دونك اش كتقول لك هاد لابارتي هادي؟ كتقول لك امتى كنقولوا على واحد لا فونكسيون كونتيني. شو الكونديسيون الاولى؟ اون دي كو اف اي كونتيني en x0 واحد le nombre réel si et seulement si la limite. شوف معايا فاش غتنفعك لا ليميت دو x طونبير x0 دو f دو x، كتعطيك الصورة ديال داك العدد. متفقين الشباب؟ هذه هي البروبريتي الاولى. دوزيام بروبريتي on dit que f continue فاش à gauche en x0. امتى كنقولوا على راه كونتيني à gauche؟ ملي كنكتبوا على هاد الشكل هذا لا ليميت دو اكس طونبير x0 ديال من في الجهه اليسرى دو اف دو اكس اتيكال اف دو اكس 0. هادي درتوها في الباك. زيد اون دي عاوتاني، دابا بغينا نشوفوها ادغوات. يلا اون دي كو اف كونتيني ادغوات. يلا نشوفو الجهه اليمنى ادغوات دو اكس 0. امتى كنقولوا؟ الا كانت لا ليميت دو اكس طونبير اكس 0 في الجهه اليمنى دو اف دو اكس اتيكال اف دو اكس 0. متفقين؟ وامتى كنقولوا عليها راه كونتيني؟ الا كانت، شوف هاد البروبريتي هي اللي اهم حاجه وغتشدوها باركور. دونك اون دي كو اف كونتيني sur l'intervalle اللي غيعطيوك اي سي اي سولمون الا كانت شوف معايا سي الي كونتيني او سي اف اي كونتيني en tout point، يعني à gauche et à droite en même temps، يعني les deux cas غيتجمعوا لكم في كا وحده. دونك en tout point de x0. دونك هادشي خاصكم تعرفوا الشباب. لي 3 بروبريتي، اهم بروبريتي هي هاد الثالثه هادي من كيكونوا شنو هو اف كونتيني سير اي اون تو بوين. وغيتزادوا لكم ديك لي فونكسيون بولينوميال اللي كتقول لهم نيشان بلي كونتيني. من تشوفوا شي بولينوم الشباب راه نيشان غتقول كي دايره كونتيني.
هذه كلكم عارفينها. ولا شتو واحد لا فونكسيون فراكسيون مثلا غاسيونيل كتكتب كي سيغ اي لتحت، ديما كتكون كي دايره كونتيني يعني متصله على مجموعه التعريف ديالها سيغ دومين ديفينيسيون ديالها. هادشي علاش قلت لكم دومين ديفينيسيون مهم. الشباب فاش غتنفعكم. دونك بحال هكا غنكونوا سالينا لا بارتي ديال لا كونتينيتي وغندخلوا للمعقول الشباب اللي هي لا تيوريم. دونك سكرينيو بعدا لا بارتي ديال لا كونتينيتي وغنعطيكم تيوريم ديال لا فالور انترميديير. هنا في غنانسيسي لكم ركزوا معايا الشباب. théorème de valeur intermédiaire. في هاد لابارتي كيكونوا عندنا دو كيسيون. ركز معايا بزاف دابا كاع. دونك بروميير كيسيون كيقول لك شوف كيعطيوك واحد لي دو كيسيون، هادو هما اللي غتلقاو الشباب. تبعوني وغتشوفوا في كاع لي زيكزيرسيس ديالكم غتلقاو غير هاد لي دو كيسيون. تيقول لك مونطري que f de x est égal à 0. admet عندها au moins un solution C sur l'intervalle ديالك اللي هو كيكون كيعطيوك ا بي. ديما المجال مفتوح. شو السؤال غيعطيك المجال مفتوح، يا اما كيعطيوك هاد السؤال هذا يا اما كيعطيوك السؤال الثاني. هذا هو السؤال الاول وهذا هو السؤال الثاني، كيعطيوك واحد فيهم ما كيعطيهمش لك بجوج. في الحاله اللي عطاوك السؤال الاول اللي هو مونطري كو اف دو اكس ادمي او موان ان سوليسيون سي سور ا بي، شو الشروط لي كونديسيون اللي خاصهم يتحققوا لك، اللي هو اف كونتيني سور المجال اللي غيعطيوك ا بي. هذا الكونديسيون الاول. الكونديسيون الثاني اللي هو اف ديال ا فاش في اف ديال بي مي غتحسب الصوره ديال المجال ديال اف دو ا و اف ديال بي، ضروري واحد غيخرج لك بوزيتيف. اف دو ا مثلا غيخرج لك بوزيتيف و اف دو بي خاصو ضروري يخرج لك نيجاتيف باش تغير لك الاشاره ويخرج لك انفيريور دو زيرو، ولا غتاخدو واحد زيرو ابارتيان ديال هذاك المجال ديالك اللي هو اف ديال ا اف ديال بي. متوافقين الشباب؟ دونك من الاحسن تخدموا بهادي. دونك كاين عندك هنايا دو كونديسيون، ولكن من كيعطيوك السؤال الثاني، شوف معايا السؤال الثاني عاوتاني اش غيعطيوك فيه. مونطري que f de x est égal à 0 admet une solution كي داير إينيك يعني وحيد، عندها حل واحد. متفقين؟ سيغ المجال ا بي كيف ديما. في هاد الحالة كيتحققوا لك، خاصك تحقق واحد لي 3 كونديسيون، العكس ديال السؤال الاول اللي فيه غير 2 كونديسيون. دونك هنا فين كتصعب القضية، كيولي عندك اف خاصك تلقاها كونتيني سيغ ا بي. داكشي علاش شفت معاكم الغابيل ديال لا كونتينيتي، عاد بديت معاكم لا تيوريم. شي راه داكشي اللي كنا شنا هو اللي غتوليو تشوفوه. وعاوتاني خاصك تشوف اف ديال ا فاش في اف ديال بي عاوتاني خاصك تخرج لك انفيريور دو زيرو. متوافقين الشباب؟ وفي لا كونديسيون الثالثه خاصها تكون لك اف ستريكتومون كي دايره مونوطون، يعني لا مونوطوني اللي كنا شفناها في لي سويت، يا اما كرواسونت يا اما ديكرواسونت. متفقين الشباب؟ وبهذا غنكونوا سالينا هاد لابارتي ديال تيوريم دو فالور انترميديير. غنخدم معاكم
مجموعه ديال لي زيكزارسيس ولي زيكزامبل باش تفهموا هاد لابارتي هنا فين غنبدا نركز لكم في هاد لي تيوريم اللي قلت لكم. كاينين ثلاثه ديال لي تيوريم غنركز عليهم بشكل كبير. غنخدم معكم ماكسيموم دي زيكزامبل و دي زيكزارسيس من اللي مخودين من دي زيكزامان. دونك الشباب غنكونوا سالين هاد الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. الله اعانكم الله الشباب.